لا بدون مجامله. علاه راهو ناجح بلا الجزيري بالعقل. شو واش كان يقول اللاعب تاعو؟ قال لك سي ان اونترينور كي بارل بوكو مع اللاعبين. نعم. تكلم بزاف مع اللاعبين، وخطرات كي يغلط مع الجوار بوتاتر ما داروش ولا وهو غلط يروح ليه يعترف بالغلطه ويحكموا ويديسكوت. سي تري امبورطون كي تتكلم مع اللاعبين. نعم. وكي تتكلم معاهم وتقنعهم وما تحقرهمش، لي جوار كي يوليو اوتوماتيكمون يوليو يحبوك، ماشي يخافوك، يحبوك، وكي يحبوك يديروا الماكسيموم عليهم. واش يقول لهم؟ يقول لهم انا جيت نلعب البروميير رول، انا باش نلعب بالحبطه يفو ميو نروح. سي اون فاسون دو لي موتيفي، فهمني؟ هادي زوج. ثالثا على حساب رايي عنده زوج حوايج كاع واحد اخرين اللي ملاح. عنده الكوتشينغ، يعرف البالون كي يشوف ويدخل دي رومبلاسون جينيرالمون يجيبوا الفايده. هادي سي امبورطون، تري امبورطون بور ان اونترينور. ورابعا يا سي رضوان ما يخافش يلعب لي جون. كونترير ا بوكو دونترينور تصيب ان جون مليح ما يلعبوش كاع يتك، يخاف هو يلعب دي جون. وجابوا له شفنا شحال من خطره ويسجلوا الاهداف لي جون. انا غلط ولا لا؟ صح، في كل مره خاص يدخل ويسجل. دونك هاد الحوايج هادو اللي خلاو بلال ينجح. وانا من الاول كنت من الناس اللي تايق فيه نهار حكم لاطات. لا حتى باسكو تحبه اون طونكو بيرسون ثاني، ماشي غير اون طونكو بصح ولا عيان. لا عيان، ولا عيان في التيرا ما يخدمش كاع، واللي كيبغي له خساره نقعد نحبوه بصح نقول له جبد روحك راك ديتها الهاويه. صح فهمني؟ صح. ولا الخدمه هي اللي تبين. و جو لونكوراج ا كونتيني ماغري كو ربح المولوديه. بيان سور ميريتاو مع المولوديه، ربحوا بصحتهم. صح. نعاود نولي لك المولوديه بطبيعه الحال. قبل المباراه لما شفت لي فيكتيف يا سي علي، وما تقوليش لا وما تضحكش، غير شفت لي فيكتيف جا راح يبدا الماتش، قلت لي المولوديه اليوم تزيد تخسر. بزاف قالوا كيفاش علي بن شيخ قال بلي المولوديه تزيد تخسر مع جياز كاب ماتش تاع لاكوب، كانك توقعت الخساره. سي فري كو قلت انت في بدايه الموسم ومام في وسط الموسم كي كانت الناس تقول لك راح نلعبوا تريبلي، انت كنت تقول المولوديه يعني شوف فيها هذا العام بروميير دو لي كات بروميي سي ديجا با مال. العام الجاي باش لا مايونيز تاخذ. علاش هاد بيسيميست؟ بزاف قالوا بيسيميست بعلي بن شيخ، الفريق كان يلعب ويقولوا احسن كره، وانت كنت تقول لا انا نشوف فيها تكون مع تروازيام كاتريام، مع انه تو تي سور بريسك بلي مولوديه قادره ما تربحش المباراه. قلت لي مانيش نشوف علاش. اسكو سي بارابور ليفيكتيف اللي ما تبدلش؟ اسكو باسكو برنار كازوني خسر تقريبا كل الدربيات او يتعادل فيهم مع نصر مع اتحاد العاصمه 2-2 مباراه الذهاب نفس الشيء، مع السي ار بي خسر مباراه الذهاب، نصر حسين داي خسر ذهابا وايابا. اسكو سي بارابور ا برنار كازوني الطاقم الفني ولا لي جوار؟ والله في هذه نقول لك كلمه برك. لا نقول لك لا ماشي كلمه. لا نقول لك كلمه عليها وانت ديكورتيكيها كيما حبيت. فهمت؟ من بعد وصرا مولوديه، من بعد وصرا في تيزي وزو في قسنطينه، ومن بعد تجي راح تلعب مع اون ايكيب كيما النهد اللي راهم في نكورب ما شاء الله. صح. وسي دي جون، وعلى بالك بلي رايحين يلعبوا دين فولونتي اكسترا اوردينار، المدرب تاعهم حماسي. ولكن حنايا البروبلام تاعنا هو من اللور. المشكل تاع المولوديه اللي دارير، فهمني؟ ولي بيت هاك شفتهم لي بيت كيفاش تماركاو. صح. لي دو بيت. نعم انا جو بونس كو سيرتان جوار كان ينجم يروبوزيهم. شفنا دخول بالغ وكذا غير. ايه بالغ. انا كون ديفونس نقعدوا في لا ديفونس رضوان. في لا ديفونس انا جو بونس كو سيرتان جوار كان يديرهم في لاتوش ويلعب واحد اخرين اللي بوكو بلو فري اي بلو انجاجي. لي دو بيت كي تشوف الدوزيام بيت كو ان جوار ديالنا تاع النهضه رايح يجي الاخر رايح ديجا او رايح يسونطري، واللي منايا راهو سابقك بمتر ولا شحال وانت ديفونسور موراه وما لحقتوش. نعم سي با نورمال، سامح لي سي با نورمال. او
لاعب بتاتر فيزيكمون، بتاتر جو دي بيان فيزيكمون، انا ما نعرفهمش جامي خالطهم ولا، و جو نسي با اوتر شوز. دونك والقدام شو البلان؟ جو بونس نو القدام يا شوف رضوان، اون ايكيب كي تلعب لك اللور، كي تلعب لك اللور بلوك. وتلعب لك بلوك با وتلعب لي كونتر، انت ما لازمش تفتح لي كولوار قاعدتك، انت كانا اللور لازم تغلق، ما تخلي لهمش الفيد كاع هذاك الكولوار الفارغ ما تخليه لهمش، ما لازمش يلحقوا، لازم في لا سيرفاس دي ريباراسيون ولا جوست كالكو متر على الكاري تاع 18 مات، ما لازمش يلحقوا، لازم يعني النصريه درست جيدا لازم تريكيبيري البالون فيت. انا عارف واش راني نقول لك، لي كوتي في المولوديه على لي كوتي بزاف، اللي كان تضرب على لي بوت تاع كاع جاو دونجي من تم على لي كوتي، كان تشوف لي ماتش كاع تشوف الدونجي راح، ما تشوفش لي ماركا باسكو لي ماركا ويخرج وحده، مي الخدمه اللي ندارت ملتم من بعد يرمي ويماركا. مش كما تشوفش بلي كانت انارشي نوعا ما في اللعب الهجومي، تضييع بعض الفرص. ماشي لانارشي، هذا دار ماشي لانارشي، سي ليكسي دو بريسيبيتاسيون، تسرع هذيك تاع كشما ماركي، لا باغ اكزومبل تاخذ البارسا ولا سيتي هادو اللي يلعبوا لي كرون كلوب كاع ما مريا باش ما يغيدوش صحاب بن شابير وجماعه ما يغيدهمش الحال، فهمني كي يكون خاسر ولا تصيبو يلعب يبدا يحوس على لا فاي، هما كانوا يجريو بك مدو يجريو يضربوا. شفنا البيت تاع ليغاليزاسيون هذيك اللي طاحت لا ما كانش ليغاليزاسيون، كانوا 2-0. لا كي كانوا 2-1 جات جوست موراها كورنر تيرو في 18 كان الغاشي اللي جاي يضرب، كان بالعقل يخليها غير هذاك صاحبو هنا متر ينجم بندبكه ولا مش عارف شكون ينجم يضربها يماركي. لكن لاحظنا بانه دخول بالغ وتبي يحركوا الامور، هل ما تعتقدش بكان دخولهم متاخر؟ ربما كان قادر المدرب سيرتو بوكو بليس بالغ كان متاخر، باسكو ليكيب خلاص اللي تكون خاسره مع ليكيب اللي تلعب الكونتر وعندك دي جوار كيما بالغ يجري ودي جوار رابيد، لازم تدخلهم ان بو بليطو ويلعبوا لك على لي كوتي، خاطرش هما يغلقوا لازم على لي كوتي. ولهذا انا مانيش مدهوش بالخساره، انا ماشي مدهن، على بالي مولوديا سي الكلاسمون تاعها قلت لك بين الدوزيام تروازيام حتى الكاتريام. البعض يقول بانه نهايه موسم مخيبه، راحت لهم الكاس وراحت البطوله في اسبوع. قال لك البعض حتى بدا يدير اشاعات بانه يجب هناك تغييرات. ما كان لا تغييرات، لا ما يقولوا خلينا معروفين هذوك، نقول لهم غير زيدوا قولوا من بعد مور لي فاكونس الناس تروح فاكونس تولي زيدوا قولوا كاين تغييرات سي دو سويت، والتغيير ما يكونش تغيير يبدل، اللي يغير هو المسؤول الاول تاع سوناتراك هو اللي يغير، ماشي شارع او ما نعرف وين اللي يغير. فهمني يا رضوان؟ اسكو انت راضي على المولوديه هذا الموسم؟ بما انك كنت تقول الثالثه المرتبه الثالثه الرابعه مليح. انا راضي بحاجه او زوج حوايج. الحاجه الاولى مولوديه من بعد ما شفت كاش كانت تلعب مولوديه والو تكلاصات، هي كان دوزيام العوام اللي فاتوا، مي لا مانيير دو جوي ما تقنعش. شوف الناس تحب اللعب المليح صح، بما انه خاصه انه الجمهور كان حاضر بقوه صح. رغم الخساره. نعم هذه وحده. دونك مولوديا لحقوا وين تقول لي تخسروا في الكاس، نقول لك هذيك سي سبيسيال ما نتكلموا يفومي ما نتكلموش عليها ان جور ولا عشنا دون 10 ولا 5 ولا 7 نجموا نتكلموا على الكاس. هذا الماتش مولوديا جاسكا نجموا نتكلموا عليه، مي اليوم ما نتكلموش عليه. لكن في 5 جويلية قال لك هذا العام، قال لك هذه المره ما كان لا حجاره لا والو، ما ربحوش، ما كانش الحجاره ما ربحوش. اسكو الفريق المشكله وفي الفريق راهو يجوز باساج فيد، فريق خسر في الكاس، خسر في البطوله، فاز امام بارادو، زاد خسر امام نصر الحسين داي. شكون يعني مولوديا يعني سان جوي في سان جوي صاريف خسرت مع ديزيكيب، تخسر مع البارادو. لا فاز مع بارادو، فاز مع البارادو، قلت لي خسر، قلت لك خسر في البطوله مع شياسكا وخسر في الكاس وزاد خسر المباراه هذه. شوف يا رضوان نهضروا شويه نفهموا بزاف. نعم انا كي كنت نقول لك مولوديا ها وين تنجم تكلاصه ومليح وكدايا، انا نتكلم تقني شويه كونيسور شويه، لان ربحنا مع لي زيكيب افريكان اللي ما يعرفوش يلعبوا، ربحنا مع السياسي 3-0 افيك كاش يقولوا افيك لا مانيير والاخر وي، ربحنا مع لامسيو وي، بصح اللي كون ماتش كوب دافريك ضعاف. الناس كانت بزاف تقول لك خلاص الماشينه قلعت،
نقولوا لا مازال عندنا بوكو دو فاي. نوبلي با كو تبدلوا 13 لاعب. نو تبدلوا لي جوار، وفي لي جوار اللي عندك مقبل كنت تقول له وقيل ليه ولا مش عالم من سارتان انتوما دي جون وسارتان زيكيب عندهم دي ستار. انا نقول لك لا، ما كان ستار في الجزائر. انا ليا ما كان ستار في الجزائر. ستار سي سولوي كي يوليو انت ما تحبش هذاك الفرق، ما تسيبورتاش، بصح تروح تشوف هذاك ستار لان راهو يزهيك وراهو يرفد الغاشي. صح. هذا هو ستار، فهمني؟ ولكن لي جوار كي تشوف كازوني وجماعته يزون ريوسي شويه، ماشي 100% اكري ان جروب. ولو لي جوار سي دي جوار انديفيديالمون ماهمش دي كرون جوار، مي إلا روسي ا كري ان جروب اون جو هذيك ضربه وكذا عطات الثقه. ولكن كاين بزاف حوايج اللي واش حاب نقول لك. باغ اكزومبل او ديبي كي كان الدور مليح كان صايفي امبليكي مدرايو، ومن بعد ولا ماشي امبليكي، باش ما ندخلش في واحد التفاصيل، فهمني؟ اي لا سي با بيان بور لانتيري دو تو الموند. مي صايفين ثاني قلت له ما تمبليكيش روحك، جبد روحك وخليهم يطلعوا. انا قلت له صح، شوف كاش راك تحصل فيا، كاش يحصل فيا. انا قلت له خاطرش الناس حبت تدفعوا لا سورتي وهو حب يزعف، قلت له لا كمل توليد الفريق، حط عينك وشوف فانت سيزون ربي يدير التاويل، فهمني؟ وهذا هو. انا نظن قلت لك نزيد نكمل الكلمه على المولوديه. انا نظن الفودري كان سي رونفورس باسكو كانا تلعب على لي كات مازالوا تسمى زوج هم راحوا. نعم العام الجاي كاين كوب عرب كما قلت، وكاين كوب دافريك، وكاين شامبيون ولا كوب. دونك il faut se renforcer avec des joueurs. Bien sûr, avec des joueurs يعني non, il faut renforcer l'équipe. On a besoin l'axe la défense يا سيدي باش ما نقولوش وين لا ديفونس عندنا نقايص، وين سارتان جوار خلاص لا فان سيزون خلاص المهنه تاعهم. رايي انا ولو انا ما عندي حتى دخل دوك في الفريق باش نتفاهموا، ما عندي حتى دخل دوبوي دي موا، ما عندي حتى دخل. مي نتمنى تعطي رايك يعني انا نعطي رايي هنا في البلاطو ماشي في الكلوب هنا que certains joueurs الحق وقتهم كي كيت لو كلوب doit être renforcé par des joueurs اللي كيما يلزم الحال. اي جو سوات لهذا الفريق خاطرش ممكن ما نكملش. جو لوي سوات كو لو ستاف اللي يديروا كمال وهذا ولا يغير شويه ولا ما يغيرش، لازم يكونوا اوني، ما بقاتش هذاك التلاعبات، لازم يكونوا اوني كيما كيلي واحد فيهم. واضح. محمد قاسي سعيد، ماسر تراجع المولوديه في اسبوع